الدراري شوفوا الديور هادو اللي دايرين ابتداء من 40 مليون، وابتداء من 40 مليون بزاف، يعني ماشي شي موقع اللي يستاهل انني نعطي عليه هاد ال prix هذا. والمشكل من الناس، ماشي كندير لها اشارة الدراري، لا، من 57 متر الى 83 متر. شوف انا ماشي نقول لك منطقة خايبة لديك ال niveau، OK، لان هنا غادي كيزيد لقدام وهنا كاينين اقامات كاع بقل من هاد الثمن. mais كنقول للدراري انايا نقلبوا، فهمتيني؟ هادي راه منطقة زوينه، ها انت كتشوف اطلالة زوينه، 140. انا كندوي على وجهه النظر ديالي، انا وجهه النظر ديالي تكون عندي 40 مليون من انسيستيات، وتلقى هادشي تبارك الله تباع. دابا هادشي الناس اللي عندهم فلوس هادشي تلقى تبارك الله تباع. mais انا لا، باش نسكن حدا الهراويين بهاد الثمن هذا لا، ما نكذبش عليك. هنا دابا جهة البيضاء، فهمتيني، والجامع قريب لك، OK، ولكن باش نعطي هاد ال prix انايا قريب للهراويين وقريب للخلاوات، ما كاينش شي اطلالة اللي نقدر نعطي عليها هاد ال prix، فهمتيني؟ بحال داك النهار طالع انا للقدس، هذاك سميتو هذاك شارع القدس اللي كاين في عين الشق، ترى ما كتسمع 130 مليون، 140 مليون، 200 مليون، 400 مليون. قلت لهم yes OK. كيقول لك المغاربة ما عندهمش فلوس، كذوب. ملي وصلنا حنا لهاد البريات في appartement ما فايته 70 متر 80 متر، اسمحوا لي نتوما عندكم فلوس مخبيين عليا، نوضوا قسموا معانا. donc هنا تا هو راه غيولي اقامات، كاينين واحد الاقامات الفوق 25 مليون. تنشاركها معاكم الدراري ولا لا؟ ماشي تنشاركها معاكم، بلاتي راه déjà شاركتها معاكم، غير دخلوا الفيديوهات. انا كنت شاركتها معاكم من يلاه كانوا كيتبناو، دابا راه تبارك الله تبناو، سيروا شوفوهم الدراري. انا وريتكم غير ال chantier اللي فيهم، فهمتيني؟ ما عرفت اللي عنده 40 مليون وكيعطيها في هاد القناة يعطوها شي 40 مليون اللي سلاك عادي 40 مليون. راه هي كاينين شي اقامات زايدين في البريات بزاف بزاف بزاف، كتلقى 150 مليون 160 مليون، وفي quartier ما يستاهلش. مازال 40 مليون نصبروها، ما عاد عندك ديك السبعة ديال الاستفادة ولا ما عرفتش كاينه ولا ما كايناش، نصبر راسي. ولكن انايا باش نعطي مثلا 200 مليون في شارع القدس من عندي انا، اسمحوا لي، mini villa في شي عروبيه نعطيه فيها هذاك ال prix. اما باش نعطيه في appartement ديال 60 متر 70 متر، والله خا تبقى غا هي. c'est bon الدراري، الله يسهل عليكم كاملين. تنشارك معكم دوك الاقامات اللي قلت لكم، الله يسر الجميع، وخلوا لي رايكم في التعليقات.